السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما بخير. معاكم مطبخ فلفلة. النهارده ان شاء الله هنعمل شوكولاتة دبي الاقتصادية من غير صوص البيستاشيو. طبعا اللي موجود عنده يقدر يشتغل بيه، واللي مش عنده يقدر يشتغل معانا بالطريقة اللي احنا هنعملها باي نوع شوكولاتة حابينها. انا هنا هشتغل النهارده معاكم ببديل الشوكولاتة النوتيلا، وهعمل لبن مكثف محلى، وهضيف مكسرات. وزي ما انتم شايفين كده هعمل طبقة من الشوكولاتة البيضة الخام زي ما انتم شايفين، وتحتها شوكولاته تانية اللي هي البني. وهنا برضو شكلت بين الابيض والبني، وعملت هنا برضو زي ما انتم شايفين قوالب الكب كيك عندي اهيت، وعملت برضو فوقها شوكولاته بيضه وضفت عليها زي ما انتم حابين. طريقه التزيين طريقه التشغيل دي بتاعتكم. الطريقه جميله لذيذ قوي معايا، ما خدش مني وقت. الكنافه في الفرن لها مذاق مختلف نهائي يا جماعه، 100% تعتبر ازيد من ما بنعملها على النار من فوق. جميل قوي، اتمنى تجربوها بنفس الطريقه. شايفين الشكل من جوه والمكسرات قد ايه جميله، الطعم بتاعها جميله جدا، مش قاسيه معايا الشوكولاته وانا بقطمها عشان ضفنا فيها زيت ذره. حلوه حكايه، اتفضلوا معانا. بصراحه انا فضلت الوحدات دي بتاعت الكب كيك، عشان كده اللي يمسكها ياكلها على طول. طريقه سهله بسيطه. هنروح مع بعض المقادير والطريقه ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. شوفوا عندي هنا ربع كنافه ومتجمد يا جماعه. اللي حابب دي طبعا عندي اول حاجه في المقادير، اللي حابب يعمل نص واللي يتفضل منه لو هيعمل قوالب كتير يحطها في الفريزر في قلب برطمان مغلق، بيتنها ناشفه معايا ومقرمشه ان شاء الله تقعد سنه. تعملوا بعد كده تستغلوها في كنافه بالمانجا او في اي حاجه تستخدموها. شايفين هي كده؟ بصوا زي ما انتم شايفين كده، طالما متجمده بصوا تتفرج معايا بكل سهوله. شايفين ده ربع كيلو كنافه هفركه كله اهو. شايفين سهل خالص. هضيف عليها نص مج سمنه، وطبعا السمنه كل ما يبقى طعمها حلو كل ما يبقى الكنافه طعمها حلو. هخلطهم مع بعض كويس وافركهم كويس وارجع لكم. زي ما انتم شايفين اتفركت معايا كلها اهي واتغلفت بالسمنه. يا دوبك يا جماعه نص مج سمنه على ربع كيلو كنافه كده تمام قوي. هدخلها الفرن الرف اللي في النص على نار هاديه زي نار الكيكه. كل 3 4 دقائق اطلعها اقلبها لحد ما تديني اللون الوردي اللي انا حباه، وهوريه لكم برده ان شاء الله. وزي ما انتم شايفين كده كل 3 4 دقائق بتلون معايا، بطلعها اقلبها وادخلها تاني لحد ما تبقى لونها وردي. هطلعها بقى خالص واوريها لكم. زي ما انتم شايفين احمرت معايا اهي، بقى اللون ده جميل قوي معايا، اللون الوردي اهو، وغامقه كمان معايا، ومفيش اي تكتل فيها، مفيش سمنه خالص في القاع اهي. عشان ما حدش يقول لي ربع كيلو النص مج عليه كتير، لا مش كتير، ده انا كمان ممكن اضيف معلقتين كمان عادي خالص. الطعم بتاعها بيبقى جميل قوي. ما بضيفش عليها سكر بودر، ما بضيفش عليها عسل، لان الصوص اللي هنضيفه بيبقى مسكر طبعا جدا والسكر مركز فيه، فمش هنحتاج نضيف عليه اي اضافات. هسيبها تبرد خالص واجهز بقيه المكونات علشان نبتدي نشتغل مع بعض. شوفوا قبل ما اجهز اي صوص اخلطه بالكنافه هسيبها تبرد خالص. عندي هنا شوكولاته، بصوا انا بحب استخدم يا سما يا دريم، الاتنين بيبقوا تحفه. هستخدم من الشوكولاته البيضه دي نص بار بس، يعني نص واحده، مش محتاجه كتير، اعمل بس زجزاج بيه. وعندي هنا ربع شوكولاته خام او بار زيه بالظبط، يكون شوكولاته بني مش بيضه. هجيب معايا كسرولتين وابتدي اضيف فيهم ربع الشوكولاته، وهحط عليه ربع كوبايه زيت ذره. ولازم زيت ذره يا جماعه عشان الطعم بالتقريب كده. انا مش عايزه الشوكولاته معايا تبقى قاسيه اما اجي اقطمها، لا عايزاها تبقى ايه طريه كده وتبقى كويسه وبرده مجمده، هتبقى برده مجمده. ده على حمام ميه هسيحه، ونفس الحكايه هعملها مع الشوكولاته البيضاء. هنا الشوكولاته البيضاء عشان نص قالب بس، هحط عليه حوالي 4 معالق زيت ذره بس، مش اكتر من كده بس. وهعلق عليه خلاص كده على حمام ميه اسيح الاتنين، وبعد كده ارجع لكم. الناس اللي عايزه تعملها على النار مباشره تبقى النار هاديه جدا والشوكولاته معايا ما تغليش، لو غليت هتخرز وتبوظ، يعني يا دوبك تسيح كده ونطفي عليها. الناس اللي بتقول بتضيفي زيت ذره ليه على الشوكولاته، هقول لكم اول حاجه الشوكولاته اول ما تبرد بتتجمد، ابقى انا كده مش هعرف اشكل بيها حاجه. لو انا حابه اشكل بيها طبعا احنا بنحطها في قاع العلبه. ثانيا لما نيجي نقطع منها بتبقى قاسيه قوي لانها جامده. لكن انا لما اخليها مثلا على شويه زيت صغيرين ربع كوبايه على ربع كيلو هيبقى حلو قوي وهتتجمد معايا وتبقاش ايه جامده معايا واحنا بناكلها. تمام. شايفين ده القوام بتاع الشوكولاته البيضاء؟ شايفين تقيل ازاي؟ ولسه بقى ما تبرد معايا هشكلها بسرعه وبعد كده تجمد اهي. دي هسيبها تبرد خالص واحطها كيس عادي خالص من الاكياس بتاعتنا اللي احنا بنستخدمها على طول معانا في الحلويات او بنعبيه في اللبن او نخزن في الخضار والفاكهه. شايفين بردت وعبيتها وفضيت الهواء وربطتها، دي كده جاهزه معايا. هروح اسيح بقى الشوكولاته البني مع نفسي برضو على البوتاجاز وارجع لكم.
شوفوا الشوكولاته ساحت معايا، شايفين ده القوام بتاعها. هجيب بقى العلب اللي عندي علب سيليكون هاتوا، اللي ما عندوش يستخدم زي كده باغه وعلب صغيره سيليكون زي ما تحبوا. شوفوا هنستخدم دول او السيليكون القوالب بتاعتنا بتاعت الكب كيك العاديه، او علب صغيره كده زي ما تحبوا. اول حاجه هفتح فتحه صغيره في كيس بتاع الشوكولاته البيضاء. شوفوا هعمل خط عشوائي كده زي 7 و8 طول ما انا ماشيه، وهاجي على علبه السيليكون دي احاول احط فيها طبقه صغيره في القاع وافردها. هحركها كده تتفرد في القاع اهو زي ما انتم شايفين كده. هحطها في التلاجة دقيقتين 2 تجمد واطلعها دي ودي. بعد ما طلعت معايا اول قالب، بعد ما الشوكولاته جمدت هضيف عليها الشوكولاته التانية اللي هي البني البارده. هضيف شويه كده وابتدي اوزعهم على القالب بارتفاع مثلا 4-5 سم، مش اكتر من كده. اهو زي ما انتم شايفين كده. شوفوا لو لاحظتوا ان التغطيه بتاعتكم مش تمام، يعني في حتت باينه برضو من قلب القارب، تقدروا تدخلوها التلاجة دقيقتين 2 وتطلعوها تكون جمدت، تعملوا طبقه تانية بقى بالفرشه السيليكون، يبقى ايه بنعيد عليها تغطيه كده. هي تمام قوي وجاهزه معايا. هجيب برضو القوالب العاديه، لو انا عايزه اعمل قالب عادي كله شوكولاته هضيف فيه الشوكولاته كده واوزعها برضو في قلب القالب وعلى الجوانب كده اهو. بصوا داير ما يدور كده لحد ما يبقى معايا جاهز. برضو هدخله التلاجة يجمد، وادخل قلب الكبير يجمد. اهو زي ما قلت لكم، لو حسيت ان في فراغ في الجوانب بتاعته باينه اقدر اجمده في التلاجة. انزل الشوكولاته الزايده دي كده في قلب الكسرولة وادخلها التلاجة، واول ما تجمد اديها كمان طبقه تانية بقى بالفرشه، تعيد لي عليها كلها من الجوانب كده، تقوم ايه الشوكولاته معايا تبقى ايه معايا ايه مغطيه جميع الجوانب بتاعتها. هدخلهم التلاجة. شوفوا بالنسبه اللي كنا حاطين في القاع بتاعه برضو شوكولاته بيضه جمدت معايا اهي. هبتدي برضو اضيف عليها طبقه من الشوكولاته البني واغطي بيها الجوانب. شوفوا القالب السيليكون حسيت ان في هنا حتت عريانه برضو من الجنب هنا، عايزه اغطيها بالشوكولاته، اغطيها بطبقه تانية بالمعلقه خفيفه. شايفين اتغلفت معايا تمام قوي. هدخلها برضو التلاجة دقيقتين او الفريزر دقيقه واحده تجمد. شوفوا طبعا انا حطيت العلب في التلاجة تجمد. انا هجيب بقى كنافه. انا طبعا مش عامله ربع يا جماعه، انا مدياكم مقادير ربع، لكن انا عامله نص. ليه؟ لان انا عايزه اعمل كذا علبه، يعني عايزه اعمل 4 علب. هنا فضيت في 4 علب. الصوصات اللي عندي انا ما عنديش صوص البيستاشيو، اللي عنده طبعا اللي هي زبده الفستق يستخدمها، اللي مش عنده يعمل ايه. شوفوا احنا حابين نخلي الطبق بتاعنا او النوع بتاعنا بتاع الحلويات النهارده الشوكولاته مميز. انا عندي مكسرات بندق ولوز، انا طبعا حمصتهم لانه ما كانوش محمصين عندي عشان الطعم بتاعهم يبقى احلى، وبعد كده كسرت عليهم شويه عين جمل. المكسرات دي هنحتاجها معانا. الصوص اللي هنستخدمه معايا زي ما انتم شايفين، اول حاجه عندي هنا بديل الشوكولاته النوتيلا اهي، وعملت طبعا وعامله لكم فيديو قبل كده لبن مكثف محلى، ده بيبقى رهيب يا جماعه. وعندي كمان هنا اللوتس هستخدمه. هجيب بقى معالق معايا. اول حاجه هحط على الكميه، طبعا بنحط ايه بالتقريب، اللبن المكثف حوالي مثلا 5-6 معالق ماشي. وهحط شويه مكسرات وهقلب بقى لحد ما اوصل ايه للقوام اللي انا هوريه لكم. العجينه بتاعتي تبقى بالشكل ده، اللي هي عجينه الكنافه. الطعم ده على فكره يا جماعه باللبن المكثف المحلى بيبقى رهيب، عشان كده احنا ما حطيناش اي سكر على الكنافه. شايفين كده تمام قوي القوام بتاع معايا الكنافه كده باللبن المكثف بالمكسرات، ده جاهز معايا. نفس اللي عملته هنا هروح اعمله بالشوكولاته. احط برده معلقتين شوكولاته او 3 واقلب. كل بقى الاطعمه اللي انتوا حابين تعملوها طعم 1 2 3 انتوا حرين، حابين تضيفوا مكسرات انتوا حرين، مش حابين زي ما انتوا شايفين كده. ده طبعا اللي عملناه بالمكسرات باللبن المكثف، وده عملناه بالشوكولاته ساده، وده زي ما انتوا شايفين عملته باللوتس شوكولاته اللوتس، وهنا عملته ده برده بالشوكولاته النوتيلا اللي هي بديل النوتيلا ستايلا والبندق. المكسرات معايا هجيب العلب من التلاجة واحده واحده وابتدي افرد فيها زي ما انتوا شايفين كده. معايا القالب اهو الشوكولاته معايا متجمده. هبتدي اضيف الخليط بتاع الكنافه
عايزاه قيمه ايه 2 سم كده يا جماعه، 2 سم ونص مش اكتر من كده. هبتدي اوزع في القالب كده، افردها. شوفوا بقدر الامكان بنحاول نخليها مستويه معانا كده. جاهز ان انا احط الطبقه الاخيره اللي هي الشوكولاته ان انا افردها على الوش. بس هوريكم برده القالب السيليكون لما احب اعمل فيه. طبعا الارتفاع ده بتاعكم، ممكن تكملوا القالب لحد الاخر وممكن تحطوا نص براحتكم. اهو افردها كويس واضغطها كده داير ما يدور. اضغطها كويس عشان ما يبقاش فيها اي فراغ. اهي كويس كده قوي. هجيب بقى الشوكولاته السايحه وابتدي كل اي قالب معاكم هتعملوا قالب 2 3 براحتكم، هنعملها بنفس الشكل ده. هنجيب بقى الشوكولاته السايحه معانا اللي احنا مسيحينها البارده عشان نبتدي نضيف ايه اخر طبقه على الوش بنفس الشكل. هضيف شويه كده واحرك ايدي كده واوزعها. شوفوا اهي فردت على الوش. شوفوا هضيف عليه طبقه شوكولاته من اللي احنا مسيحينها. بصوا عايزين ان شاء الله ربع سنتي كده، وابتدي بايدي كده ايه افردها عليه كله كده. اتني العلبه يمين وشمال لحد ما اغطيها. شوفوا اهي. ولو ضفت عوزت حبه ضفت حبه شوكولاته عادي خالص. القوالب السيليكون بنفس الشكل. هضيف شويه كده واحرك ايدي كده واوزعها. شوفوا اهي فردت على الوش. هحطهم بقى في التلاجة لحد ما يجمدوا معايا وارجع لكم تاني. شوفوا جمدت معايا. طبعا هنا عملنا باللبن المكثف والبندق، وهنا عملنا باللوتس، وهنا عملنا بالشوكولاته العاديه، وعملنا بالشوكولاته بالبندق، وقسمنا واحد برده منهم لوتس على شوكولاته من الثانيه. بصوا يا جماعه القالب طالما متجمد معايا شايفين اهو. محتاج مش لازم قوالب سيليكون تكون عندي. شايفين الشكل بتاعه النهائي. طبعا الشوكولاته الزياده عن الحرف هشيلها كده اهو زي ما انتم شايفين كده لحد ما اوصل ايه للحجم بتاعي واحطه في ايه في الطبق. هيبقى في طبق بالشكل ده كده ماشي، في السيرفيس بالشكل ده. شايفين الجمال تحفه ازاي. بالنسبه بقى لقوالب السيليكون طبعا مش عايزه حاجه. بصوا مجرد ما يا دوبك كده اهي بتاعت الكب كيك. شايفين الجمال برضو. هطلع بقى الكميه كلها وارجع تاني اوريها لكم. انتوا شايفين كده، شايفين الجمال. على فكره يا جماعه الطعم يعتبر قريب جدا من عيش العصفور اللي كنت عامله لكم من فتره، يعني من حوالي سنه، وحاشينه شوكولاته بس. يعني طبعا ايه مزودين فيه ايه كميه الشوكولاته والمكسرات. شوفوا هقطع لكم واحده تشوفوها من جوه. شوفوا الشوكولاته مش قاسيه معايا علشان احنا ضايفين عليها زيت ذره اهي، ونقدر نكسرها بايدينا عادي. شايفين الشكل من جوه، شايفين مكسرات. اتفضلوا معانا قد ايه جميله. طبعا تقدروا تقطعوها قطع الحجم اللي انتوا عايزينه، بس السكينه ممكن نحطها في ميه سخنه، وبعد كده منديل من مناديل المطبخ بتاعتنا نقوم جايين ماسحينها بيها كده عشان تبقى سخنه معايا تقطع معايا بسهوله. وطبعا قوالب الكب كيك زي ما انتم شايفين كده تقدروا تقطموها على طول بألف هنا وشفا على قلبكم. هاكل واحده من بتاعه الكب كيك دي ندوقها وافتحها لكم مع بعض. شايفين يا جماعه الشكل من جوه والمكسرات قدامكم اهي قد ايه جميله، والطعم بتاعها حكايه. اتمنى تجربوها بنفس الطريقه. بصراحه وحدات الكب كيك دي لذيذه. اول ما الواحد يمسك واحده كده بايديه وياكلها او ياكلها بالشوكه جميله قوي، احسن من القوالب الكبيره ونقعد نقطع قطع قطع زي ما انا قطعت لكم كده وشفتم. طريقه لذيذه قوي. اتفضلوا معانا. كان معاكم مطبخ فلفله في احلى طريقه لعمايل قوالب الكنافه بالشوكولاته او شوكولاته دبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.